امك من هي؟ امي طال عمرك من يام، من الفروان يام. يعني خوالك يام. خوالي يام، نعم. عمك وبخوالك. نعم. سلمت. حدثني عنها رحمة الله عليها. والله هي ابشركنا بالجنة يا رب. لعل الله. كانت تلقى الحجيج يجون من اليمن، عصب نسميهم العصبة. الله أكبر. وتغديهم وتهب لهم قرصان يشلونها وتدفيهم. الله أكبر. وبنت مسجد، والله يغفر لها ويرحمها. كان الضيفان لما جو بدوا قالوا بشرونا، أرمان عاد تونا. الله أكبر. قالوا أبشرك تونا، ويا مانعة الله يرحمها. الله أكبر. وهي من الفروان هي. ونعم مليون. الله الله. صبيان الفروان يم فيها يقول يا من بريدي وارتحل فوق سمران. يا سلام. قطب شداده واربخ الموركات. يا سلام. رح لي وهم مساك بدو الفروان، أهل الكرم والجود ليلك ثبات. يا سلام. عشوك بر فوق السما الغرقان، وخلف الشحوم الله من الموسمات. يا سلام. ونعم بهم ولهم والله أخوان في يستاهلون. نعم. يستاهلون. الله الله. كانوا يحبون الصدقة رحمة الله عليهم. حدثني عن هذا الجانب. الوالدة تقول لي انها كانت نعم، تعشي تلقى وتغدي تعشي وتغدي. ويفرحون اذا شافوها. ويفرحون اذا كانوا شافوها. يتصدقون. نعم. أثرها لقيت الحجيج ذولا عجايز واطفال وشيبان وحطيهم في ذيك الايام نقول له السقيف في المطبخ. نزهى من النوم الله يرحمه، كان حذير. ايش تحس ذا يا مانعه؟ قالت ما بلا سمع بكان ما. الله يا سعيد مرة جتني امس درماها، كانت تعالج الورعان. امي رحمها. كانت رحمة الله عليها تعال معها ثوب كبير وتدخل الورع من هنا وتطلعه من هنا 7 مرة، لأنها أجنبية. الله الله، يقولوا لك ما يعالجها إلا مانع عمد منصور. الله أكبر. يجيها الورع وهو زي الطاير المنتوف، وبعد شهرين 3 قدهم مثل البعيد. ما شاء الله. الله الله. أدرى ما هبت الحجيج ذولا في السقيف وتخبز لهم وتعشيهم. الله أكبر. يبيعون المشابيك حقت الشوك، ويبيعون الملاقيط، ويبيعون افتخوا الأخويا في قرية تونا. يوم طلعوا هنا أبو محمد يا مانع كان تبيعين لي الأخويا، يعني الأخويا الدولة. يا سلام. قالت الله يا سعيد ما حولك إلا العافية إن شاء الله. صراحة هذول عندك والله إن كنا ذا الحين وأنا حقهم 30 أو أكثر من 30 جايين من اليمن، مدري في باخرة مدري إيش ذولاك الهنود، هنود كلامهم كلام هندي. حجاج. حجاج يبغون مكة. أسلم. فالله يرحمها. اللهم آمين. وقالت لي حرمة ليلة توفت معوضا بخير، قلت جزاك الله خير. قالت بشرك أنا بالجنة. الله أكبر. من أنت؟ قالت فعلت خير مالك فيني وبشرك أن أمك في الجنة. الله أكبر. أنها كانت تسقيني أنا وعوالي لبن وتفحصنا يوم ما بفحاسة. الله أكبر. والله يا علي شبه يعرف عنها علي. الله أكبر. الله الله. الله أكبر. قلنا الله يرحمها. يوم دفناها والقبر رشيناه ماء، وجاء اليوم الثاني لو عليه حوالي 100 طائر. الله أكبر. عندك خبر يا علي في الكلام ده؟ تلعب على القبر. الله أكبر. على ريح الماء. هذه بشارة خير إن شاء الله. واتصلوا منهم أظن كان اتصلت يا علي، اتصلوا ذيك الساعة بشيخ في الرياض قال هذه كل يحبها حتى تطير. الله أكبر. وكل والله. الله أكبر. الله يرحمها عدد ما هي عليها. الله يرحمها. الله يغفر الله لها يرحمها. ويرحمها. نعم كريمة. يوم توفت قال ابن معجب الله يرحمه برضه توفى راح في اللفت قطع. يحيى. يحيى عندك خبر؟ صديقك. يلا الخيرة. رحمة الله عليه. نعم. رحمة الله عليه. يحيى بن معجب. نعم. قال احنا نحفر هالقبر قد العالم والسيارات. قال هذه يمنا يا هالراحت كلنا. الله أكبر. كانت راعية بقر هم مع المغرب توزن عليهم اللبن، تشوف عندها 20 نفر كل برادة وتوزن لهم اللبن عند الباب. يا سلام. الله يرحمها عدد ما هي الله العالم. أكبر. نعم. قال هذه أمنا. قال هذه أمنا يا هالراحت كلنا. يقولها ابن معجب الله يغفر له ويرحمه الله يرحمهم ويرحمه. كلهم. نعم. الله الله أكبر. يرحمهم كلهم. نعم. وكانوا شيباننا رحمة الله عليهم وخاصة أمهاتنا يحبون الصدقة ويحبون الفزعة. نعم. الله خير. والدليل المرأة اللي جتها قالت الله يرحمها كانت تسقينا. نعم، تفحصنا يوم ما بفحاسة الله وتسقينا أكبر. يوم ما بها. الله أكبر. وين اللبن ذاك اليوم؟ الله أكبر. أسأل الله في هذه الساعة الفضيلة أن الله يرحم الوالد والوالدة كما ذكرناهم. يا الله. وأن يسكنهم الفردوس الأعلى من الجنة. ألا يا الله.